منك قاضي بلا دراهم، ما تقبلش كراه ولا تعمل شي مزاح، حكمك من مولاي بالنصر وأعطاك الله حسن الصورة الجميلة. قالت بكلامك يا 10 دراهم يجيبوا بالعشرة ونص. نشكرهم بزاف، يعني الناس سعيدة التكريم كاع الله يبارك. بالي كاين 8 جوان نعرف بلي نسمع، بصح ما حبيتش ندخلو في مخي، parce que تلقى الفنان des fois ni statut ni مستقبل ni تشوف des fois فنانين يموتوا. هذه لثاني مرة اكرم خارج الولاية تاعي. انا نقول انا ما عنديش مشكل، انا الولاية تاعي في تلمسان عمري ولو كرمت فيها ولو ذكروا اسمي، وهذا يشجع على مواصلة الابداع.